كشري بيتي هيعجبك جدا. يلا بينا. اول حاجه البصله بقطعها رفيع جدا بالمبشره او القطاعه دي، علشان زيت البصله هيبقى هو البطل بتاعنا في الوصفه كلها. بصي قطعته رفيع خالص ازاي، بالشكل ده. زيت غزير بقى، وانزلي في الكبشه الاول كده بالشكل ده، لان ميه البصل بتخلي الزيت يفور. شايفه الورد، ورد الكشري اللي يفتح النفس على حق. بنحب احنا ايه يبقى غامق شويه. اول استعمال لزيت البصله، خدت كبشتين حلوين كده وضربت طماطم في الخلاط ونزلت بيها على زيت البصله. الطشه بتاعت الطماطم دي بتدي طعم للصلصه في منتهى الجمال. بعد كده كانت ميه المكرونه غليت، حطيت فيها برضو من زيت البصله مع شويه ملح، وحطيت المكرونه المقصوصه الاول وبعدين الاسباجيتي. بعد كده عملت بقى العجينه السر بتاعت صلصه الكشري. معلقه توم وكزبره وكمون وملح ومعلقتين خل. كانت المكرونه 3/4 سلقه وسبتها في الحوض تبرد. الصلصه غليت، رحت نازله بمعجون التوم بالشكل ده على الصلصه، وشمي الريحه بقى. جبت برضو معلقه زيت سخنتها كويس قوي في حله المكرونه، ونزلت بالمكرونه فلفلتها كده بمعلقه الزيت. بعد كده نقعت العدس وحطيته على الرز، قلبتهم وغسلتهم كده مع بعض، ورحت جايبه زيت البصله برضو اساسي معايا، وحمرت الشعرية وبقرص عليها في التحمير شوية، وبعدين نزلت بالرز والعدس بجبة مع بعض. خدي بقى السر وخدي التيتا التكاية دي، كبشتين من صلصة الكشري على الرز ابو عدس مع الملح مع الكمون. قلبي، خدي احلى طعم وريحة ولون لرز الكشري. يا خبر ابيض على الجمال، اللهم بارك. شايفين المية لونها عامل ازاي؟ بعد كده بقى ندخل على الدقة، توم ملح كمون وكزبره وعصير ليمون. وبعد كده حطيت الخل، وخدت كبشه من صلصه الطماطم حطيتها عليها، وبعد كده زودت كوبايه ميه. اتفرجي لي على لون الدقه الجميل. وبعد كده رحت على طول نقلاها بقى في القاروره الحلوه بتاعت الدقه دي. وبعد كده دخلت على الشطه، طبعا جيوبي الانفيه يا جبان يا محمد، ما كنتش اعرف ان هو خد اللقطه دي. حطيت الزيت وحطيت عليه الشطة، وحطيت كبشتين من الصلصة، وبعد كده برضو نزلتها في القارورة. كنت سرحانة مع الزيت، لقيتها غرقت المفرش وغرقت الدنيا. شلت المفرش بزيته بحاله، ان شاء الله ينضف يا رب. تعالي بقى نغرف، شوفي الجمال بقى، شمي ريحة الكشري. مش هقولك كانت في الشقة بس، لا كانت في العمارة كلها، السلم كله كان ريحة الكشري الجميلة. شايفة الجمال والحلاوة؟ والله لازم افتح نفسكم على اكلة الكشري النهاردة، او بالكتير اوي لو كنت